صحي توزل في الاول. دونك قلت يفو بوزي لا كيستيون فرحات. اسمحوا لي كي نزعف هكذا خي جو زي دي بلي جي سوبي الراسيزم جي سوبي سي بور سا كو جو سوي رياكتيف هكذا. اي بي مازال يعني دي جون شغل اي سي نورمال ما عاشوش الراسيزم سي بور سا يبارل دون فاسون اوتان دون فاسون انديفيرونت. اه وي واش بيكم انتو واش بيك تهضر هكذا انتوما قبايل سيباراتيست ساهله باش تهضروا هكذا مي انا نقدر نهضر عليكم هكذا توت واش يقولوا والله غير تلفت لي الهضره كاع. سي سا مون ديفو جو سوي با بوليتيسيان انايا الحيله والكذب ونبدا نماكيف في الهضره. جو سوي با بوليتيسيان نهضر من قلبي ونقول ديريكت لي شوز واش يغيظني الحال. كاين دي مومون ندافع على الجيري كاين دي مومون ندافع مي دوكا راني ندافع على مون ايدونتيتي. مون ايدونتيتي سي با l'Algérie. l'Algérie سي با دو تو مون ايدونتيتي سي مون بيي. l'Algérie كاع l'Algérie كيما راهي الخريطه هذيك سي بلادي ونسال فيها وبلا مزيت حتى واحد. مي elle me représente pas l'Algérie. elle me représente pas. هاد لي كارت ديدونتيتي اللي راكم تشوفوهم فيهم c'est une façon de زعما de dire voilà عندنا une identité. on est amazigh. Vous imaginez ce que ça veut? C'est une insulte. Dans le passeport algérien مكتوب بالعربيه مكتوب بالانجلي مكتوب بالفرنسي وماشي مكتوب بالامازيغيه ويدي لو باسبور هذاك يعني عرب. l'Algérie pays arabe حب يقول انايا عربي. j'ai pas de problème avec l'arabe l'identité arabe ولا لي زاراب ما عندي حتى مشكل معاهم. الوغ لا نسمع فريد الأطرش نقرا لا ليتيراتور اراب بصح لي زاراب تاع l'Algérie يا لطيف يا لطيف سي دي راسيست. جي جامي فيو سا جي جامي فيو سا. حنا شكون يحقرنا فينا؟ ماشي مصريين ماشي سعوديين اللي راهم يحقروا فينا سي دي زالجيريان اللي يحقروا فينا. اي سي تري تري غراف. رانا مضطهدين. دونك ايماجيني نتوما في الباسبور تاعكم vous êtes des Américains des Algériens ولا عندكم دي ورق تاع سينيغالي ما يغيظكمش الحال وبالسيف يفرضوها عليكم هذه سينيغالي. ستادي غير تقول انا ماشي سينيغالي يديك الحبس يعذبوك يفيوليوك داخل الحبس. vous savez ce que c'est qu'être violé dans une prison? est-ce que vous savez ça? كاين مساكن الناس دي اسلاميست جو لو رون اوماج باسكو هذيك الاشياء ما ينداروش في بنادم يفيوليو راجل في الحبس مي لي ديموقراط تاني اللي دعيتو لا ديموكراسي لا لايسيتي في لي زاني 70 لي زاني 80 فيولاوهم. كاين اللي فيولاوهم داخل الحبس دي بوليسيي دي جوندار. vous imaginez ce que ça veut dire? اسكو انا هذا هو السؤال تاعي. ايماجين روحك tu vas dire انايا جو سوي امازيغ ولا تخرج كتاب بالامازيغيه ولا جو سي با انايا يجي ان جوندارم يضربك ويديك للحبس ويشدوك داخل الحبس يفيوليوك خاطر نتايا تيا دوموندي ان دروا حق انساني لغه الوجود حق الوجود بلغتك بالاصل تاعك باللغه تاعك يديوك يفيوليوك داخل الحبس. كيفاش تولي تخمم؟ كيفاش تولي؟ soit tu vas te suicider soit تولي تيروريست. Et ben avec tout ce qu'ils ont souffert القبايل نهضر غير على القبايل سبيسيالمون القبايل tout ce qu'ils ont souffert ما رفدوش سلاح ضد لي زالجيريان. غيان كو سا نورمالمون تقادروهم غيان كو سا تقولوا يا رب كاع واش جوزوا هذوك كاع واش داروا فيهم. دون ما تقولوليش اوسي لي زالجيريان الاخرين وي مي لي زالجيريان الاخرين سي با بارابور ا اون ايدونتيتي ولا حنا بارابور ا لا لونغ بارابور ا ليدونتيتي سي با باغاي. على بالنا بلي الدولة هذه تحقر حقارة ولينا حنا تاني تحقارين. دولة تحقر فينا وحنا ولينا نحقروا ما بيناتنا. Si vous arrivez à vous mettre un tout petit peu غير شوية هكذا dans la peau de quelqu'un اللي مسكين il a subi le racisme كيما واحد كحل في ماريكان بكري كحلوش يحكموه يضربوه يعذبوه مسكين باسكو il est noir لابو تاعو خدعاتو مسكين ربي خلقو هكذاك. انا يا قبايلي ربي خلقني قبايلي نهضر بالقبايليه اللغه تاعي ليدونتيتي تاعي سي با دو ما فوت. اي بي l'Algérie سي ليستوار تاع كاع l'Algérie سي امازيغ صافي كثر من 3000 سنه. كان ميم لي طراس في الهوغار لي طراس في لي روشي في الاخر باللي عندنا بلوس دو 3000 ans.
حنا في الجيري صح تخلطنا، كاين دي مونغول، كاين كاع الجناس العرب، تخلطنا بلي روما، تخلطنا وي. بصح ليدونتيتي سي با اون راس. فهموا شويه يا الرب. الناس هذوما اللي يجيو يسبوني ويطيحوا لي، نهضر مع هاد الناس، فهموا شويه. سي با اون راس اتر كابيل، ولا كاين القبائل كحالش جاو قلت لكم من الصحراء كان يتبادلوا بكري، قبائل يمدوا لهم الكرموس، يمدوا لهم وسمو، الاخرين يمدوا الملح، يمدوا تمر. الوغ كاين اللي تعجبهم لا كابيلي يقعدوا تماك، والقبائل ماشي راسيست، ما قالوا لهمش ما تقعدوش هنايا، او كونترير ريحوا تنصلوا ولاو يهضروا، تعلموا القبائليه، ولات القبائليه هذه لا كولتور تاعهم، يدافعوا عليها ويهضروا اللغه هذيك. فوالا نعطي لكم غير اكزومبل. كان ان غران بويت كابيل واسمو حسن مريش، وقيلا حسن مريش وقيلا. فو طابي شوفوا لا تيت تاعو، سي واحد باين اصل تاعو من الصحراء، إلي نوار. داير جو لوي باس ان الزول دا مقران، سي il passe par là، يبان الجدود تاعو سيغمون سي با دي جون يعني il a été accepté، il est kabyle، يدافع على لا كولتور كابيل، il est poète، grand poète kabyle contemporain تاع دوك. كي تشوفوا كاين دي جون عندهم دي زيو بلو، دي تيت تكونش كاع من لافريك، سي دي زونسيتر تاعهم من لوروب. اي بان لا كولتور هادي كابيل ولا امازيغ تعنقوها، ولا عرب ولا جو سي با. لا كولتور تاعنا امازيغ سي با دو راسيزم، نتوما اللي ديروا الراسيزم افيك العرب واسلاميزم بالسيف، الوغ كو ماشي تاعنا لا كولتور هادي، جابوها من الشرق. ليدونتيتي هادي عرب ماشي لا كولتور. مليحه لا كولتور عرب، يعني اللغه، الشعر العربي، الغناء العربي. هاولك الله يرحمه شريف خدام اللي توفى غير كيما، اي بان سي ان امورو عشاق تاع لا ميوزيك عرب. دايور il est influencé par cette musique، العود وفريد الأطرش وأم كلثوم. حنايا اوني با راسيست، سي فو كي ات راسيست. شكون اللي راهو محقور في الجيري؟ واش من لا كولتور راهي محقوره؟ اسكو سي لارابو اسلاميزم؟ سي لا كولتور امازيغ ولا كابيل اون بارتيكولي، رانا محقورين. اون بليس يقول لك الضرب بكى سبق واشتكى، كيما اليهود. يقول لك نتوما اليهود تضربوا ومن بعد تبكيو ومن بعد تشكيو، قولوا هما داروا لنا، ولا لا فوت تاع القبائل، هما سيباراتيست. ما تحشموش يعني لي جون هذوما. نهضر دوكا يعني سون هكذا افيك توت ترونسبارونس، جو في فيدي مون ساك. نورمالمون افيك تو سا كاع واش راني نهضر هكذا، بنادم ما يبوزيش ديك، يفهم خلاص، يقول لك نو الا غيزون هذايا، لازم تقبيليت هذه تمازيغ تكون اوفيسيال باش لي زالجيريان يعيشوا كاع بيان، باش هذيك اي لوطونومي لا ريجيوناليزاسيون il faut pour sauver la Kabylie، وماشي غير لا كابيلي، il faut sauver les autres régions. فرحات سي سكي دي. المزاب شحال من مره يحقروا فيهم يقتلوا فيهم باسكو يسون بيربر، يجيبوا لهم دي جون من المناطق الاخرين باش يديروا لي بروبليم تماك. ميم في لا كابيلي جابوا دي جون من المناطق، يكومونس ارابيزي توت لا كابيلي، يجيبوا من وقت بومدين يجيب دي جون من الغرب، يجيب دي جون دو بارتو يحطهم تماك بور ارابيزي لا كابيلي. اسكو فو تروفي سا نورمال؟ ils sont les bienvenus les Algériens في لا ريجيون تاعنا. بصح لو كان داروا ان سيستيم باش يحميو اللغه هذه، باش يحميو لا كولتور هذه، وي معليش ما نقولش وعلاش يجيو هذوك لي زيترونجي، سي با دي زيترونجي سي لور بيي، بصح يفو فيغ اون لوا، دي لوا بور بروتيجي سيت لونغ، بور بروتيجي سي لي كوتوم تاعنا، ليستوار تاعنا. ما تقولوش غير القبائل كي سون يحبوا لا ريجيون تاعهم، كاع يحبوا لي ريجيون تاعهم. شوفوا الوهرنا صحاب الراي منا يحبوا الراي، يحبوا لا ريجيون تاعهم، مي لو كان يشوفوا الراي تاعهم يديسباغي يغيظهم الحال. نورمالمون الا لا بلوبار فيهم عندهم النيف يمانيفست، يديروا كيما القبائل. لي زالجيروا انا نهضروش على لي زيسلاميست، نهضروا على لي زالجيروا. مسكوت كيقول يا الجزائر يا العاصمه سومت قيمتك عظيمه، ويحكي على الناس اللي جاو من برا، يقول لك وسخوك يا الجزائر وداروا لك، والناس اللي ما يعرفوش، وهذوك العرايا هذوك. سي اون فاصون دو يكريتيك الناس اللي جاو من برا على الجي، وي لا غيزون. عايش انا في الجي يجيو ناس من برا يرميو دي بوبال من البالكون. حنا في الجزائر ما عندناش الامور هذوما في لي زاني 70 80.
الناس هذوك اللي يجيبوهم دو ليكستيريور ما عندهمش ليدوكاسيون، يرميو الخماج، يجيبوا واحد يديروا واحد التصرفات ماشي مربيين. مسكوت دارين شونسون. وعلاش ما تشوفوا القبايل يحبوا وعلا ما تشوفوش لي زالجيروا كي يقول لك هذوك البرانيين. فوالا سي سا لا ان دو كابيل. غير يكون حاجه سي القبايل سا اكزيست سا ماشي خرطي، غير يكون ان بروب هذوك. ومن بعد قلت جو جينيراليز با، مانيش نقول كاع لي زالجيريان، قلت لا ماجوريتي دي زالجيريان، لا ماجوريتي. شوف رحت جوزت لارمي، si vous, j'étais militaire si vous voulez, j'étais civil. ما كاش بلاصه ما خليتهاش في الجيري. نعرف لا بلوبار تاع كاع الولايات تاع الجيري نعرفهم ونحب كاع الجيري. هذا لو بروبليم تاع قبايل il existe. و لو بروبليم de la régionalisme سي فري ماشي غير القبائل، يعني كاع الجيريا سي دي ريجيوناليست كاع. بصح قلت لكم ليدونتي ماشي كيف كيف. القبائل سي بلوس كو سا. فوالا لي جون انتيليجون يفهموا واش راني نقول. وبعد لي انو اللي عندهم دي تروك كونتر لي كابيل يبوزيو توجور دي كيسيون، يقول لك وي مي نتوما نتايا ما فهمتش، نتايا تو راسيست. هذوما سي هما كي سون راسيست. فوالا. ايه لو سوجي هذا طويل، لا نهضر فيه سوايع وسوايع وسوايع وسوايع. نورمالمون كيما يقولوا نهضروا شويه ونفهموا بزاف. غير واحد يقول لكم يا ودي لا ستيغماتيزاسيون، ان بريزيدون بومدين لا ستيغماتيزي اون ريجيون. القبايل مضطهدين، القبايل يدوموند لي دروا دو لوم بور توت لالجيري، لي زالجيريان ما يحبوش خاطر سي دي اسلاميست، دي زارابيست لا بلوبار فيهم. هضره هذه تكفي. واحد انتيليجون يقول لك وي كاينه منها. فوالا. مي راكو تشوفوا بلي يا ان بروبليم دو كومونيكاسيون ماشي كيف كيف. حنا كيفاش نخمو القبايل ودي لي زالجيريان لايك يحبوا تمازيغ، يصاف كي سون امازيغ، هادو ils sont à part. Et encore, même هادوما اللي يحبوا تمازيغ ils se considèrent comme amazigh, ils sont laïcs mais ils sont pas kabyles, ils peuvent pas sentir ce que كيفاش يحس واحد قبايلي. البزاق هذاك السبان يا قبايل تفو. vous n'avez pas عشتو هاد واسمو. انا ما كان غير هادي هضره شويه هادي سي با بان دير 10 لي فيديو ولا يفهم بنادم يقول وي il faut faire une autonomie, il faut faire essayer. Farhat قال لك j'encouragerai tous les Algériens اللي يحبوا يديروا des autonomies. C'est comme ça qu'on va faire une pression contre le pouvoir هذايا mafieux et fasciste. Voilà. Et Farhat il est comme moi, يزعف يتنيرفا، des fois il dit des choses ambiguës خاطر يهضر من قلبه. Il parle de son cœur Farhat. J'ai discuté معاه. Je sais comment il est. J'ai assisté à des conférences les années 90. كان le MCB, كان le RCD, كان à l'époque les partis هذوك. Les Algériens ils ont voté fils. قال لك مليح أيت أحمد، والله غير نشفى كيما اليوم. مليح أيت أحمد مي بابا كان يقول لي، قال لي يا مون فيس تي فا فواغ الفيس يديها. قلت له كيفاش بابا أيت أحمد كاع؟ قال لي نو، قال لي لي زالجيريان ما يحبوش القبايل. فوالا. يسي بابا دوك واحد في عمرو، دوك بابا قريب 70 سنه في عمرو دوكا، يا على بالو واش كاين، يسي يكوني لالجيري. بابا إلا كيتي لا كابيلي جون، يعرف كاع لالجيري ماشي غير لالجيري، بابا راح في الموند. دونك كي قال لي كلمه هادي فهمت. اي ايفيكتيفمون داها الفيس، داها الفيس. وبابا ما يحبش كاع لا بوليتيك، قال لي يا ودي سا سيغ ا غيان. قال لي tu vas suivre le combat identitaire تاع تمازيغ، ils vont te stigmatiser يقتلوك. قال لي tu vas suivre le combat هذاك، قال لي quoi que tu fasses c'est pas ça. تبع لي زيسلاميست ولي تيروريست، تبع هذوك. بابا إلي ان بوليتيك، ما خاطر ما يتبعش كاع، يتبع على يسي سكي سباس مي هكذاك من البعيد. انا نو، انا ندخل روحي توجور لي مارش، لي مانيفيستاسيون، لي كونفيرونس. فوالا. Mon père il me dit non, Yaoudi ils vont te tuer, Yao mon fils ils vont te tuer, ils ont tué dans ta famille, ils ont tué قتلوا واحد من الفاميليا في 63. Le frère à mon père
قال لي خويا مات اكوز دو لا بوليتيك. قال لي خطيك من بوليتيك تنجح. قلت له يا بابا بصح لو كان ساكت لي يسكت على الحق اخرس، لي يسكت لي يقبل الباطل. قال لي يا وليدي تكروا وحدك انت تبدل الباطل. ايه ترونكيل ايه ترونكيل. هذا بابا اللي ساج قال لي هكذا. انا مالغري هكذا راني نهضر هنا في الانترنت. هيا صحيتو جو في اسيي دو ريبوندر ا كيلكو كيستيون. صحيتو تجاو انت الويث.